أخواتي الغاليين، لو ظهر أي إعلان فيه موسيقى أو مخالفة لدين الله أرجوكم اعملوا تخطي للإعلان أو وطوا الصوت لحد ما يبدأ الفيديو. بحبكم في الله. ازيكم عاملين ايه؟ أنا مي. أنا بنت بسيطة جدا وعايشة مع أهلي في قرية ريفية. والدي دايما بيخاف عليا لدرجة كبيرة قوي، يعني مانع التعامل بيني وبين أي شاب في عيلتي، وكل العيلة تعرف إن أنا بنت ملتزمة وعلى خلق، وإن أنا معرفش أي حاجة عن العالم الخارجي. ولأن طبعا عندنا في القرية بعض العائلات بتجوز بناتها في سن صغير جدا ويعتبر اللي هو سن المراهقة، وأنا كنت طبعا في المرحلة ديت، كنت في آخر مرحلة في الإعدادية وكنت خلاص داخلة على مرحلة الثانوي. فكان بقى من الطبيعي إن أي شاب يتقدم لي. كان والدي بيرفض أي شاب، وكنت أنا بعيدة تماما عن موضوع الجواز، لأن أنا معرفش حاجة أصلا عن الجواز ولا المفروض أتعامل إزاي ولا زوجي يتعامل إزاي. ما كانش شاغلني الصراحة الموضوع دوت زي معظم البنات. كان كل اللي في دماغي إن أنا متفرغة لدراستي، لحد ما الحمد لله خدت الشهادة الإعدادية. وقتها اتقدم لي حد من قرايبي، ولأن العلاقة بينهم وبين أبويا قوية جدا، أبويا وافق على الخطوبة، بس شرط إن احنا نقعد 3 سنين مخطوبين عشان أكون خلصت مرحلة الثانوية، وإذا حبيت إن أنا أكمل الجامعة أكملها في بيته. وطبعا أنا ما كانش ليا أي رأي، وكنت بقول خلاص يعني أكيد أبويا وأمي عارفين الصالح ليا. قلت مش مهم، أدينا هنقعد 3 سنين وهنعرف بعض. وحتى بعد الخطوبة كان كل اللي شاغلني دراستي وبس. للأمانة أنا ما كانش فارق معايا أي حاجة غير التعليم، وكنت مرتاح عشان الولد وعدني إن هو هيخليني أكمل جامعة بعد الجواز. بس قبل الخطوبة بقى كنت حاطة شروط، زي مثلا إن مفيش أي كلام يحصل ما بيننا غير بعلم أهلي. يعني لو حب يكلمني في التليفون يكون أبويا وأمي قاعدين معانا، أو حتى لو حب يجيلي زيارة برضو أبويا وأمي يبقوا قاعدين معانا، مش شرط قاعدين في نفس المكان بس يبقوا شايفيننا، ولا حتى نتقابل برا البيت لوحدنا، يكون معايا أبويا أو أمي أو أخويا حد كبير. وهو وافق وقال ما عندوش أي مشكلة. قلت تمام، وتمت الخطوبة زي ما قلت لكم. وبدأت تكتر زياراته في بيتنا، وبدأت ألاحظ تصرفاته وكلامه وأسلوبه، وبدأت أخد عنه فكرة عنه وعن شخصيته. أولهم حسيت إن هو شخص متصنع قوي وبيتظاهر بالتدين وبالدين عشان بس يراضيني ويراضي أهلي ويحسسهم إن هو شخص كويس، مش عشان ربنا، ودي كارثة في حد ذاتها. بدأت أوضح لأهلي إن الشخصية دي مش شبهي وإن مفيش قبول ما بينا. لكن طبعا كان رد أهلي انت يا بنتي لسه عرفتيه، يا بنتي اصبري، يا بنتي ادي نفسك فرصة، اصبري شوية، ده انتوا حتى لسه ما كملتوش كام شهر. صبرت وسمعت كلام أهلي، بس للأمانة ما كنتش حاسة بأي تغيير نهائي. ما كنتش حاسة الشخص دوت اللي هيرفعني وهياخدني في مكانة أحسن. وكنت كل ما أكلم أهلي مفيش فايدة. اديته فرصة كتير قوي، وحسيت إن هو كل مرة بيبين لي حاجات أسوأ من اللي قبلها. رفضت للمرة التانية ان انا استمر في العلاقة دي، لكن اهلي طبعا خافوا ان هم يزعلوا قرايب الولد، لان زي ما قلت لكم ان كان في صلة جامدة قوي وقرابة جامدة قوي ما بين ابويا واهله، فرفضوا ان تتفسخ الخطوبة، وكان كل اللي عليهم اصبري اصبري. قلت خلاص طالما مش في ايدي ان انا افسخ الخطوبة احاول اغيره. بدأت افتح له ابواب كتير قوي، بس كان كل ما افتح له باب يقفله في وشي. ومش عارفة ليه اللحظة كده حسيت ان هو بيعند مع نفسه، او مش مستقبل فكرة ان ست تغيره او ست تديله نصيحة. المهم فجأة لقيته بيطلب ان احنا نكتب الكتاب، لكن انا طبعا رفضت. طبعا ما اهتمش لكلامي وراح كلم ابويا وامي، وقعد يحاول يقنعهم ويقول لهم عشان انا عايزة اقعد معاها براحتي، عاوزة اتكلم معاها براحتي، بنتكم رافضة كل حاجة اتواصل معاها بيها. ومن نعمة ربنا عليا ان بابا المرة دي صمم ان ما يتكتبش الكتاب غير ليلة الدخلة او الفرح الكبير يعني عامة. وقالوا له يا ابني كتب الكتاب ما يتمش غير قبل الفرح بيوم او في نفس الفرح بس. هو يسكت ما يسكتش. راح قال له طب يا عمي ايه رأيك اجيبها تسكن مع ابويا وامي في نفس البيت عقبال ما انا اخلص شقتي. الصراحة انا كنت خايفة قوي ان بابا يوافق، لكن بابا رفض، واهله طبعا ما سكتوش وفضلوا يزنوا على بابا وماما، وايه المشكلة انها تعيش معانا في نفس الشقة، دي غلاوتها تبقى من غلاوة بنتي، وكلام كده كتير. بابا في الاخر برضو رفض واصر على الرفض، بس لقيته ان هو بقى يحاول يتجاوز معايا كتير قوي، وانا صده ولاقيه يوهمني ان هو بيحبني وان هو عشان كده عاوزنا نتجوز بسرعة، ويحاول يقنعني ان انا اقنع اهلي ان احنا نسرع من الجواز، ويقول لي قولي لاهلك ان انتي موافقة عليا وان انتي موافقة ان احنا نتجوز بسرعة. الصراحة حسيت ان هو شخص مش طبيعي، خصوصا ان هو بقى يتجاوز معايا كتير قوي وبقلة ادب. وقتها نهيت معاه الخطوبة ورفضت ان انا اكمل معاه، وعرفت اهلي ان انا رافضة ان انا ارجع باي شكل من الاشكال.
وطبعا اهلي اتفاجئوا ان انا اول مره اخد قرار وانفذه من غير ما ارجع لهم، بس طبعا عرفتهم ان هو شخص مش كويس، وان هو بيمثل قدامهم ان عارف الحلال والحرام، وان هو كان عاوز يتجاوز معايا كتير، او ان انا صديته اذا كان بيتجاوز معايا بالكلام او بالافعال. وقلت له لو سمحت يا بابا انا ما عنديش استعداد ان انا ارجع مهما حصل. وقتها الحمد لله بابا لما سمعني كلم اهله وفعلا اتفسخت الخطوبه. ومش قادره اقول لكم بقى، ياه كنت فرحانه قوي، كنت فرحانه قوي، وكنت حاسه ان انا كأن حاجه كانت على قلبي وارتحت منها. المهم الحمد لله انا كنت في وقتها كنت في فتره امتحانات في تانية ثانوي. بدأت بقى ان انا اركز في الدراسه من تاني، واخدت الثانويه، وكان متقدم لي شباب كتير. كنت برفض، كان معظم العيله يقولوا لي ما ترفضيش، ده هو ده السن المناسب للجواز، وكل بنات العيله اتجوزوا في السن ده. وانا كنت برفض لان زي ما قلت لكم قبل كده انا كل اللي هممني دراستي، وما كنتش عاوزه اعيد التجربه الاولى دي تاني. والحمد لله خلصت الثانويه ودخلت الجامعه، ومرت السنين، وفي سنه تانية جامعه اتقدم لي شاب من بلد تانية. اهلي كانوا يعرفوه بس معرفه كده من بعيد لبعيد، بس ما شاء الله عليه كان هو واهله سمعتهم كانت طيبه قوي. ولقيت اهلي بيقولوا فيه شعر، انا برضو الصراحه رفضت. اهلي قالوا لي لا، هو كل شويه ترفضي؟ مش كل الناس زي بعضها، لازم تقعدي مع الشخص وتحكمي عليه، اقعدي معاه واعرفيه الاول وبعدين احكمي بالرفض او بالقبول. عاوزه اقول لكم اول ما عرفت ان الشخص ده جاي بدأت من وقتها صلاة الاستخارة، ما بدأتش الاستخارة من بعدها، لاني فعلا كنت بتمنى من ربنا ان هو ما يجوزنيش اي جوازة، وان انا اتجوز جوازة فعلا تكون صالحة. وسبحان الله بعد ما صليت صلاة الاستخارة حسيت براحة وعلامة قبول. ولما جه في الرؤية الشرعية كان واضح عليه قوي ان هو شخص محترم، مش بيمثل الاحترام ولا كده. ولما قعدت معاه وسألته عن الصلاة والقرآن عرفت ان هو ما شاء الله عليه مجتهد جدا فيهم. والحمد لله استخرت ربنا ولقيت كل حاجة ميسرة، ولقيت فيه راحة، وهو رد بالقبول وانا كمان رديت بالقبول، وتمت الخطوبة، وكان ملتزم معايا جدا. والحمد لله حسيت ان هو ده الزوج الصالح اللي هياخد بإيدي للجنة. وكده تبقى انتهت قصتنا. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ونصيحة مني ليكم يا بنات، دوروا على الزوج الصالح، ما تفرحوش بخطوبة وفستان أو شبكة في إيديكم، صدقوني الحاجات دي بتضيع في ثانية. أهم حاجة يكون معاكي عوض وسند وزوج صالح يعينك على طاعة الله ويتقي الله فيكي. بحبكم جدا في الله، ودمتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استنوا، انتوا هتقفلوا ولا ايه؟ ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتعليق حلو منكم. سلام.